حياك الله، شلونك؟ تعال يابا، بس دقيقه، الله يساعدك. شلون الصحه؟ شنو متغدي، متريق؟ والله طريق فلافل. ها، ضربت فلافل ورايح؟ رايح إيه. للعمل؟ وين هو عمل؟ ها. والله لا اكو شغل، لا اكو عمل. واقف الشغل؟ واقف الشغل. ايش قد صار له واقف الشغل؟ وايد صار له الشغل واقف. شنو شغلك استاذ؟ ها؟ شنو شغلك؟ حمال. حمال؟ اي. بهذا عمرك؟ تعرف بعد عمر شنو؟ هاي شنو هاي؟ اي استاذ، تعال صورة عادي، بس صدق يعني. سلام ورحمة الله. ها؟ والله العظيم يعني الله يشهد ألمتني، بهذا عمرك حمال؟ ايش الشغل؟ حمال شو الشغل يعني؟ حمال بيها عيب؟ لا، ما بيها عيب، بس انت هذا مو مكانك. ايش الشغل؟ قياسا لهاي الموارد وهذا الحقيقة النفط وهذا يعني موارد بالعراق كارثة، احنا يعني بهذا العمر حمال. يا يفكر بينا، من يفكر بينا؟ رحمة الوالدين. زين، عندك راتب رعاية؟ مقدم وصار له سنة ونص وكل شيء ماكو. مقدم؟ ايوه. طيب، وين عندك تليفون موبايل عندك؟ عندي إيه. يلا، وين استاذ حسن؟ عيني. قدم وجانا الواحد وكل شيء ماكو. ان شاء الله هاي مو اقول لك يمي يم الله. يا الله. ان شاء الله انت بيها، بس انت رقمك الاستاذ حسن هذا الولد.